السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو فوروم باللارافيل. في الجزء السابق كنا زدنا الفونكسيوناليتي ديال انك كتماركي الريبونس بانها لا ميور، ولكن اللي قلنا بان هادشي خصو يكون فقط بالنسبه اللي زاد اللي هو يكون مول الكاستيون. فقبل ما نماركيوها، قبل ما نديرو داك التيست، فغادي نزيدو واحد الحاجه اخرى، هي مثلا هاد الميديا هادي غادي نتيستيو عليها. الا كانت عندنا ريبونس بان هي لا ميور، غادي نزيدو لها واحد الكلاس باش تبان بانها راه هي لا ميور ريبونس. فغادي نجي للميديا عندي هنايا، غادي نهبط فغادي نجي هنا، غادي نتيستي واحد الدبانة. عرفتي راه مازال كدور دايره لي ديرونجمون، غادي جوست سوايع باست انسر. الوقيته اللي كنجلس ما كتبداش تبان، والوقيته اللي كنوض نهضر عاد كتبان. فغادي نجي لهنا، غادي ننزل هاد الكلاس هادي، هاد بيجي لايت. الا كانت بانها هي الباست انسر غنزيدو كلاس، ما كانتش غنخليو داك البيجي لايت. هنا غادي نزيدو بيجي ساكسس، غادي نزيدو معها واحد الشادو. فغادي نشوفو دابا نديرو اكتواليزي. فدابا الا شفتي ها هي فالشادو كاين، ولكن داك بيجي ساكسس فديرونجاتني يا صاحبي واحد الدبانة. الرب العظيم الا حمقتني في راسي. anyway قلنا هي دابا الاخر كاين، ولكن هاد البيجي ساكسس ما عطاش. ما غاديش يعطي البيجي ساكسس. لا معليش، غنخلي داك بيجي لايت. نقدرو نزيدو حنايا بوردر ساكسس، نزيدو له حنايا البوردر كاع. نتهنى شوفو دابا شنو غادي يعطينا. فالبوردر ما عطاش. anyway ماشي مشكل، ماشي مشكل. المهم راه زيد داك الشادو ساكسس. معرفتش علاش ما عطاش هاد ساكسس. anyway خلي غير شادو كاع. هاد مازال غادي نزيد واحد اللعيبه اخرى باش نعرفوها واش لا ميليور ريبونس ولا لا. فغادي نهز هادي. والله الا حتى يدي بدات كتعكس، حسيت بلي يدي لي معكسه. والله العظيم. لا غادي نخليو هاديك، غادي نجي لهنا، نهبط لهنا، وغادي نزيد واحد التيست واحد اخر. الا كانت الباست انسر فغادي نافيشيو شي حاجه هنا. هنا غادي نديرو اند اف. نجي غنزيد واحد السبان، نعطيها واحد الكلاس اللي هي بيجي بادج. وهنايا بادج ساكسس تكست وايت. نعطيها واحد البادين جوج، نعطيها واحد المارجين في الطوبو بوتون 3. هنايا ميور ريبونس. فنشوفو دابا لافيشاج، وعاد داك الساعات نزيدو التيست ديال الا ما كانتش ديال لوتيليزاتور. فدابا هي ميور ريبونس، كاين داك الشادو، بينما الاخرين اللي ماشي ميور ريبونس. فإلا عاوتاني درنا ميور ريبونس الاخرى، فغادي تولي هادي اللي فيها الشادو وفيها ميور ريبونس. فهي ولات لتحت، هادي الفوق رجعت عاديه. فدابا نعم اسيدي، قلنا بانه هادشي ميتافيش حتى يكون عندنا هاد السيد اللي دابا السيد اللي مكونيكطي هو مول الكاستيون. الا ما كانش هو مول الكاستيون فميتافيشاش هادشي. فغنديرو عاود واحد التيست، غنقولو اف اوت. دابا نشوفو اليوزر اللي مكونيكطي، يوزر ايدي. الا كان اليوزر ايدي كيساوي
الريبلاي فراه ديجا درنا لا رولاسيون مع اليوزر اي دي. إلا كان الريبلاي يعني اليوزر اي دي اللي كاين في الريبلاي كيساوي لنا الاي دي ديال لوتيليزاتور اللي مكونيكتي، فعاد نافيشيو لا ماشي الله يعفو علينا ماشي الريبلاي الكويستشن، يعني الاي دي ديال اليوزر اي دي اللي كاين في الكاستيون خصو يكون كيساوي اليوزر اي دي ديال اليوزر اللي مكونيكتي. فعاد غادي نتيستو، فالتيست هو هذا هنايا اند اف. هادي راني داير انا هنا اند اي دي خصها تكون اند اف. هذا التيست الاول ديالي الا كان كيساوي الاي دي، وعاد هذا التيست الثاني الا كانت بيست انسر. لكني عندي جوج ديال بيست انسرز، فغادي نجي دابا ندير اكتواليزي. فدابا اختفاو داك ماركي از بيست انسر، غير هو خصنيش نزيدها هنايا، خصني نزيدها هنايا. غنجي نحز واحد شوية لهنا، شوية هاد الإف هادي، وعاد نزيد هاد الإف هادي، فنتمنى متكونش ضغطي. فهنايا في الأول كنتيستي بعدا بأن الإد ديال اليوزر كيساوي الكيسيون، عاد كنافيشي هنا. فأنا عندي الغرض يتافيشاو غير غير ستارز يعني باش ناجوتيها، اما داك الميور ريبونس فخصها تافيشا، يعني واخا ما يكونش لوتيليزاتور هو مول لاخر مول كيستيون، فخصو يعرف واخا يكون غير يوتيليزاتور عادي فخصو يعرف اش من كيستيون بانها هي لا باش من ريبونس بانها هي لا ميور. كيف كتشوف دابا ففقط انه يديرها لا ميور ريبونس اللي ما عندوش الحق. فدابا غادي نمشيو نزيدو شي كيستيون ديالنا حنايا، وعاد غادي نشوفو بان داك الاخر عاود رجع. This is my first question. نديرو هنايا here، غنسيليكسيوني شي كاتيجوري، وهاد انا مازال داير لي ديرونجمون دو بيبي هادي ما بغات لا تعطينا اتساع. فدابا حنا مشينا للهوم، غادي نلقاو الكيستيون ديالنا تزادت. الا دابا كليكيت عليها الا كليكيت عليها نعينو غيعطينا هذا. الا كليكينا عليها نعم اسيدي هي هادي. فنجي دابا نزيد شي ريبونس. سلام صافا. فحيت انا دابا هو مول هاد الكاستيون، فحيت انا مول الكاستيون خصني تافيشي عندي داك البوطون باش ناجوتيها للفافوري. فدابا ممكن انني ناجوتيها للفافوري اولا نحيدها من ناجوتيها لي ميور ريبونس ولا نحيدها من لي ميور ريبونس كيف كتشوف دابا. بينما لي كاستيون اللي ماشي ديالي فما عنديش الحق انني ناجوتيها واحد الريبونس بانها لا ميور ولا ماشي لا ميور. فكنظن هذا ما كان. فكلشي لي فونكسيوناليتي خدامين، بقى لنا هاد الكاتيجوري ممكن انك تخدمها لراسك ولا نخدمها هي انا. فبالنسبه هاديك حاله ساهل نزيدوها، معليش نزيدوها واخا انا راني عييت فاتيغي باتري فابل. فاش كليكيت على الفوت باش نشوف الفوت واش خدام ولا ما خدامش. anyway نمشيو نشوفو بعدا داك قلنا الكاتيجوري ياك. فغادي نزيدو واحد الروت باش نريكيبيريو لي كاتيجوري كيستيون بالكاتيجوري ديالهم. غادي نديرو
questions. وهنايا غادي تكون عندنا الكاتيجوري questions كاتيجوري. وهنايا غادي نجي نزيدوها كاتيجوري. وهنايا questions كاتيجوري. فغادي نمشيو نزيدو واحد فونكسيون اللي كاينه هنايا في الكونترولر غنزيدوها. فتقريبا غتكون بحال الاندكس، فقط غادي نديرو عليها بعض التغييرات وصافي. فغادي نجي فين هي الاندكس، هي هادي، نجي نكوبيه هنايا لتحت فنزيد صافي. انا بالي بانني ما كوبيت والو، كنقول راني هزيت شي حاجه، جاني احساس بانني ما هزيت حتى لعبه. فغادي نزيد كاتيجوري، ومن بعد ما نزيدو كاتيجوري غنخليو اللوكال. هنايا غادي نريكيبيريو لي كيستيون ديالنا، وغادي قلنا هنا غتكون عندنا كاتيجوري، غنزيدو كاتيجوري ونعطيوها كاتيجوري. بالنسبه للكاتيجوري غنجي هنا راه ديجا كاينه هنايا، غنشوف هذا كاتيجوري هنا، شوفوا الكاتيجوري الموديل. فما زدناش داك داكشي، غادي نديرو بانه باش نقلبو بالسلاج فانكشن get route k name. غادي نجي ندير هنايا، غادي ندير هكذا، نجي هنا وغندير return. فغنقولو باننا غادي نخدمو بالسلاج. فدابا فاش غتجيني هنايا الكاتيجوري غتجيني بالسلاج، فانا غادي نقلب على نقول questions، غنقول where، غادي ندير هكذا وغادي ندير هكذا. غنقول هنا كاتيجوري لا كاتيجوري اي كيساوي كاتيجوري اي دي، اللي هو هاد الكاتيجوري اللي غتجينا هنا. فهو غيقلب عليها بالسلاك وغيريتورنيها. حنا غادي نتيستاو بالاي دي، غنشوفو الكيستيون اللي الكاتيجوري ديالها كتساوي الكاتيجوري اللي جاتنا. هادشي اللي زايد هنا هو هابط لتحت صافي، والشي الاخر غيبقى هو غادي نريتورنيو لاباج اللي هي هوم اللي فيها الشي الاخر. فغادي نجي لاباج اللي هي الهوم home.blade.php. فعندي هنا لي كاتيجوري، نمشي هنا فين عندي داك الكاتيجوري ديال تحت، نمشي هنا فين كاين هاد العجب. فعندي هنايا غنجي قلنا غنزيد الروت، فغنزيد الروت سميناه questions و كاتيجوري. وهنايا غادي نعطيو الكاتيجوري سلاج، كنقلبو بالسلاج، غنعطيو السلاج كاتيجوري نديرها هنا ب نديرها هنا ب. فصافي هذا مكان. دابا غادي نشوفو خصني نزيدها حتى في الشو، حتى الشو عندي فيه كاتيجوري، خصني نزيدها حتى هنايا، خصني نزيدها هنايا. فإلا جينا دابا درنا لو تيست نديرو اكتواليزي، فغادي نجي غادي نكليكي مثلا على هاد الكاتيجوري هادي، بغيت انا نشوف فداني كداكداشي قالك نوت فاوند، هي المعلم نوت فاوند، كاين شي مشكل. هنا فين عندي الايرور، داك
ربما انت راك شفتيها انا ما شفتهاش، فنعاودو نأكتواليزيو. فمازال في نوت فوند. فهاد نوت فوند هادي كتوقع غير ملي كدير هاد الموديل بايندين. anyway واخا سيتي واخا كاين المهم بزاف ديال الحلول في لارافل. كاع ما تخافش في لارافل، كاع ما تخافش، كاع الحلول كاينين، ما تبقاش اون بان. هنايا كاع حنا غادي نديرو هكذا. في لارافل جميع الحلول كاينين، ما عمرك تحل يدين. وهنايا question where كتساوي لنا يدين، وهنايا في الروت ماشي مشكل غيخليها ايتي، وهنا في الهوم غنعطيو الايتي، وهنايا في الشو تبدا الايتي. فاللارافل يا اخي كاع ما تخافش، غير انا بغيت نخدم بداك السلاك وصافي، ساعه مبغاش يخدم نفس السلاك. عندي غير شي ايرور بسيط، راني غير عييت ولا ما قدرت، راني ما كرهتش نحبس، بغيت نسالي هاد البروجي هاد الليله باش نمشي نرتاح، حيت انا دابا الفيديوهات كنصورهم مره ب15 يوم، مره بالشهر، عاد كندير واحد البروجي. فداك الشيء انا علاش بغيت نسالي، انا قلت نسالي هاد البروجي هاد النهار عاوتاني سير، فمازال كيعطينا شي حاجه ماشي هي ديك في الروت، يعني داك الشيء ما عندوش علاقه فين هو هذا question category. هنايا control questions controller category question point category تانا name. فين كاين المشكل الخاوة؟ فربما نوقف نشوف المشكل حيت راني عرفتي عييت وراه 17، فباش نلقى الحل ونوريك بلا ما نبقاو كنعاينو. فالايرور كاين غير هنايا فانا حيت درت questions ودرت موراها كاتيجوري، فكتجي questions ايدي، وكيوقع واحد الكونفلي ما بين الquestions، حيت موراها كيكون الايدي كاينه حتى في السطور، وكاينه حتى في الديليت، وكاينه حتى في الابديت، فكيوقع داك الكونفلي. ففقط زيد questions كاتيجوري وعاد الكاتيجوري موراها، وعاد دابا غادي نعاودو نرجعو لهنايا. فباطل حيدنا داك البايندين، غادي نعاودو نردو الموديل بايندين كيف كان، فعاود رد هنا كاتيجوري وهنا كاتيجوري ايدي. غادي نعاود نرجع هنا نخدم بالسلاك، هنا نخدم بالسلاك، فباطل حيدناها، وغادي نعاودو عاوتاني نردوها. غادي نشوف هنا في questions، نعاود نهزها من هنا، فين هي داك كدا شي هو هذا، فغادي نجي نحيدو نزيدها هنايا. فدابا غادي تخدم، حيت المشكل كان غيتما، انا عرفت بان المشكل عندها في الروت، فداك الشيء علاش انا راه غير وقفت مشيت شفت الروت، عرفت بان المشكل كاين تما. فهادشي كما قلت لك باش الاخطاء مزيانين، فالا ما غلطتيش راه ما غاديش تعرف هادشي، كون على يقين بان راه غادي طيح في الايرور، غادي تبقى جالس كتفرج فيه حيت ما عمرك تحتي فيه، كتكون طايح في الغلط من قبل، راه غير كتشوفو كتعرف، كتشوفو بعينك كتعرف، كتقول هذا راه المشكل ديال كذا، فنعينو غير على ما يتاكتواليزا. فهادي شي اخر حاجه غنديروها هي هادي. فالبروجي ديالنا هو مريقل، الفوت خدام، كتزيد كتنقص، كتشوف كتزيد لي كومونتير كتماركيهم. فدابا الا جينا كليكينا على هاد الكاتيجوري هادي، فهي دابا عطاني لي كيستيون اللي فيها. الا جيت على هادي هو عطاني كاين هادي فيها 4 ولا 5، الا كليكيت عليهم ما عندي والو، ممكن نزيد اي ريبونس بغيتها، كنفاليدي، كتزاد الريبونس ديالي. والريبونس حيت ماشي انا مول يعني مول السؤال، فما يمكنليش نديروه ماركيه يعني ك لا ميور ريبونس.
فهذا ما كان في هذا البروجي هذا. بالنسبه للوجين وهاد اللوجات ممكن انك تدخل غير المنيو الاب تما الاب.blade.php تلقى هذه التحييده ديال بلاصه دي كونيكسيون. ونفس الشيء بالنسبه لليماج، فاليماج تقدر تخدم كرافاتار. فنسيت انا ما زدتش ليماج. ممكن انك تزيد ليماج لوتيليزاتور والله الا عييت. ممكن انك تزيدها، زعما حاول انك تزيدها لراسك، بدل المجهود دير شي مجهود باش تزيدها. فهي ساهله ماشي شي حاجه. قلب غير في كرافاتار فهكذا قلب غير فكاين باش تزيدها. انا نوريك لارافل كرافاتار هو هذا، فانستاليه وخدم به. فقط غادي تانستاليه بلاصه الاخر. غادي انا نوريك كيفاش غادي دير. تانستالي عندك وغادي تخدم به. اما بالنسبه للباج ديال اللوجين وديال يعني ديال الكونيكسيون ديال الاخر فغادي تمشي لهم. هما كاينين غير في الاوت، كاينين هنايا كاينه غير في الاوت. ها هي اللوجين. غادي تبدل بلاصه هنا لوجين دير كونيكسيون، بلاصه باسورد دير مود باس صافي تبدل. المهم داكشي الا بغيتي تبدلو ولا دير الكونيكسيون ديالك الا بغيتي دير ديالك. فهو هذا الكرافاتار هذا غادي تيليشارج، غادي تانستالي، غادي دير غير كومبوزر ريكواير. ها هي غادي تجي تهز هذا تهز هاد اللعيبه هادي تهزها، غتزيدها في كومبوزر. هنايا كومبوزر بون جيسون، غتجي هنا الريكواير غتزيدها هنايا. ملي غادي تزيدها غادي تجي لهنا، غادي دير كومبوزر ابديت. فاش غادي دير اونطري هو غادي موديفي، غادي يشوف الفيشي كومبوزر وغادي موديفي فيه. كي كتشوف هنا هو داير ابديتين، غادي يزيد هاد الكرافاتار اللي زدناه. ملي غادي تانستالا فهو اوتوماتيكيا دابا، حيت حنا في لارافيل 5.8 فما تحتاجش تزيد هاد فإلا كنتي خدام ب 5.5 ولا الكات فغادي تهز هذا وتزيدو في app.php في الكونفيغ. عاوتاني في الكونفيغ في الالياس هذا غتزيدو في البروفايدرز وهذا غتزيدو في الالياس. هذا في حالة الا كنتي خدام ب 5.5. كنتي خدام ب 5.8 ما تحتاجش تزيد هادشي. من بعد سيدي غادي تجي لهنايا، غادي تلقى هنا فين كاين كيفاش دير ليماج. غادي تجي غادي تهز هاد ليماج هادي من هنا، غتكوبيها غادي تجيبها فين عندنا الهوم. هنايا هنا فين عندنا لي دوني ديال لوتيليزاتور فين هما. هنا عندنا السميه ديالو. غادي تجي وغادي دير هنا ايماج هكذا. عندي هنا كرافاتار هنايا، حيت هو كرافاتار كياخد الايميل. فغادي نجي نهزو نهزو هاد النيم هذا حيت غنحتاجو اليوزر. نهزو غادي نديرو هنايا، غادي نديرو هكدا كويستشن اليوزر نيم. وهنايا غادي ندير الايميل. وهنايا ما نديروش ليماج. هنايا غادي نعطيوها في الوايت في العرض 50 ولا 60 وفي الهيت 60. فبهاد الطريقة هادي. فإلا كان لوتيليزاتور مسجل في لو سيت اللي هو gravatar.com ولا فهاد السيت كرافاتار شنو كيدير؟ كتدخل كدير لانسكريبسيون فيه، كتدخل الايميل ديالك سميتك، كتدخل التصويره ديالك. فاين فوا التصويره ديالك يعني كتونجسترا تما، فغير بداك الايميل في اي سيت دخلتي له، في تويتر ولا في اي سيت دخلتي له، فإلا كان خدام كرافاتار فكتجيب الايميل ديالك كيريكوبيري التصويره ديالك. هذا هو الدور ديال كرافاتار. فدابا ملي غادي تزيدها هنايا فغادي تجي للباج اللي هي الهوم. فدابا ما غيعطيني والو حيت مازال ما انستالا حتى شي حاجه هنا، مازال عاد في ابديتين. فانا عندي كيتعطل. فاش غادي تجي للهوم غادي تلقى بانه التصويره تزادت. فحيت حتى السيرفر رانا حبسو غتلقى بان التصويره تزادت. فهذا ما كان في هذا البروجي هذا اللي نتمنى انك تكون استفدتي